بخاف من الخزانة الفاضي، البيت الفاضي ما بحبه. شو هالعطر يا ليلى؟ كتير بيشبهك، كأنك أنت اللي اخترعتي. يعني مثل ما بتعرف نحن رجال يعني بدمنا الخيانة مو بإيدنا. إذا بتطلع حواليك منيح احتمال تكون قدامك. لو عرفانا هيك الموضوع هالقد مجروح ما كنت بفتح سير أبدا. بدك توعديني أبدا ما تتركيني؟ إيه نادية وجلال، ما بصير تقضي كل حياتك بالانتقام والرفض. كان كل ما تصير مشكلة روحي راضيني بالورد. أكيد صفقة جديدة ما قلت لي بومي. Happy birthday to Hussein. شكراً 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 شكراً. معقول ينجرح كبريائي مرتين؟ بس أنا بحبه. كهك وحب هاد شك. ليلى طولي بقى. أنا خبرته بكل شيء عملته مع جوزي. وليه اللي عم تساويه عيب. ليلى هون عبقلك اطلع من حياتي. جوري ضاب غراضة ورايحة. كل كذبك وغصك وقرفك بتحملك. اوعك تقربني منه، انا بكره الورد. شو بدنا نقول للقاضي بكره؟ ما عاد جاب لي ورد احمر.